بنزونيتيت. دليلك الشامل للتعرف على دواء بنزونيتيت. بنزونيتيت لعلاج السعال ونزلات البرد. كل ما تريد معرفته: الاستخدامات، الجرعات، والآثار الجانبية. تكثر الإصابة بنوبات البرد الحادة، وهذا بدوره يشعر المرضى بآلام نتيجة للسعال الحاد، فقد يعاني المريض من الإصابة بالالتهابات الرئوية وانتفاخات في الرئة، فيهم مسرعاً إلى الطبيب لاستشارته. وحين يتوجه لصرف العلاج، فإنه من المرجح جداً أن يجد دواء بنزونيتيت نظراً لفعاليته المعروف بها، التي يرجع السبب فيها إلى مدى فعالية المواد التي تدخل في تكوينه، حيث تعمل بدورها على الحد من تدفق البلغم في الرئة، وبالتالي السيطرة على السعال، وذلك لما يحتويه من مضادات. ولكن ماذا عن أبرز استخداماته الموصوفة من قبل الأطباء؟ وما هي الجرعات والآثار الجانبية؟ كل هذا وأكثر نتطرق إليه في هذا الفيديو، تابعونا. استخدامات دواء بنزونيتيت. يصف الأطباء علاج بنزونيتيت لعلاج العديد من الحالات المرضية التي تصيب الجهاز التنفسي، ففي العادة تأتي استعمالاته للمرضى الذين يعانون من الأمراض التالية: مصابو نزلات البرد من الأطفال والبالغين وكبار السن، كما ينصح به للذين يعانون من التهابات الرئة أو أولئك المصابون بانتفاخ فيها، بالإضافة إلى المرضى الذين يعانون من التهابات في الشعب الهوائية، وكذلك مرضى الربو. لا سيما يعتبر بنزونيتيت في المقام الأول من الأدوية التي تعالج السعال الناتج عن الإصابة بالإنفلونزا، فيعمل عن طريق تخدير الحلق والرئتين، مما يسهم في الحد من تدفق السعال فيهما، كما يحد من إفراز المخاط ويمنع تدفق البلغم المزعج للمرضى، وذلك أثناء الإصابة بنزلات البرد الشديدة. جرعات دواء بنزونيتيت. ويحدد الطبيب الجرعات الخاصة بالمريض وفقاً لحالته الصحية وما ينتمي إليه من فئة عمرية. هنا تتجلى أهمية تجنب تناول بنزونيتيت إلا بعد استشارة الطبيب المعالج، والذي عادة ما يصفها كالتالي: تبدأ الجرعة الموصوفة للبالغين وكذلك الأطفال بتناول دواء بنزونيتيت 100 ملغ 3 مرات يومياً، على ألا تزيد الجرعة بحد أقصى عن 200 ملغ يومياً في المرة الواحدة. وقد يصف بعض الأطباء جرعة تصل إلى 600 ملغ يومياً، ويحدث هذا في حالات محددة، لذا نوصي باستشارة الطبيب ومتابعته. فيما لا ننصح الأم أبداً بأن تستقي المعلومات الخاصة بجرعات الأطفال الرضع أو الأقل من 10 أعوام من خلال الإنترنت أو حتى المراجع والدراسات الطبية، نظراً لضرورة الرجوع لاستشارة الطبيب المختص بسبب الحساسية الشديدة لدى الأطفال تجاه بعض الأدوية. ولكن ماذا يفعل المريض إذا ما نسي جرعته من دواء بنزونيتيت؟ هنا يرى الأطباء ضرورة تناول الجرعة فور تذكرها، على ألا تقترن الجرعة السابقة بالجرعة التالية، وهذا من أجل تفادي مضاعفة الجرعة في جسم المريض وبالتالي تأثيراتها. فيما يتساءل الكثيرون من المرضى عن المدة التي يعمل فيها بنزونيتيت لكي تظهر تأثيراته الإيجابية على صحتهم ويشعرون حينها بالتحسن، إذ أشارت الدراسات العلمية إلى أنه يستغرق مدة تتراوح ما بين ربع ساعة إلى ثلث الساعة ليشعر حينها مريض نوبات البرد بتخفيف حدة السعال. الآثار الجانبية لتناول بنزونيتيت. ولا سيما توجد العديد من الاستخدامات والتأثيرات الإيجابية لتناول دواء بنزونيتيت لما له من دور في علاج السعال والالتهابات الرئوية، ومع ذلك قد يعاني المريض من ظهور بعض الآثار الجانبية عند تناول الجرعات، فيصبح عليه التوجه لاستشارة الطبيب المختص لمراجعته حينما تظهر عليه أي من الأعراض التالية: إصابة المريض بالارتباك، أو معاناة المريض من صعوبة التنفس، وكذلك صعوبة في التحدث، وأحياناً ما يعاني المريض من تشويش في الرؤية، كما قد يعاني من ضيق في الصدر، فيما توجد بعض الأعراض الأقل شيوعاً بين المرضى، إذ يأتي من بينها إصابة المريض بالإمساك، وأحياناً ما ينتاب المريض رغبة في النوم وشعور بالنعاس، فيما يشعر البعض بعد تناول بنزونيتيت بالدوار، وقد يصاب المريض بالغثيان أو تنتابه رغبة في التقيؤ، وأحياناً ينتاب المرء انسداد في الأنف، وكذلك يشعر المريض بالصداع، كما قد يصاب بالحكة. وكل ما سبق من أعراض جانبية يتطلب من المريض الإسراع في التوجه للطبيب، ومن ثم استشارته لكي لا تتفاقم حالته الصحية.
الجرعات الزائدة من بنزونيتيت. ولكن ماذا عن الأعراض التي قد تحدث فور أخذ جرعات تزيد عن الجرعات الموصوفة؟ وهل تشكل خطورة على حياة المريض؟ هذا ما يجيب عليه الأطباء، ويشير إلى أن ما ينتاب المريض من تغيرات في الإدراك والوعي، بالإضافة إلى ما ينتابه من تشنجات قوية التي قد تسهم بدورها في تعرض المريض لفقدان الوعي، وبالتالي تشكل خطراً على صحته. لذا يوصي الأطباء باستشارة الطبيب المختص أو الاتصال به على الفور. وأحياناً أخرى ما ينتاب المريض أرق شديد للغاية، مما يتسبب في شعوره بالقلق والتوتر، أو قد يلاحظ المريض ارتعاشاً في يديه، وكذلك اهتزازاً يفقده القدرة على الإمساك بالأشياء. وكذلك يعاني بعض المرضى فور الحصول على جرعات عالية من بنزونيتيت من اضطراب في ضغط الدم. هذا قد يضطر المريض لاستدعاء الإسعاف أو الإسراع إلى أقرب مستشفى، وذلك على الرغم من عدم حدوث أي أعراض جانبية خطيرة. ولكن يجب على المرضى توخي الحذر بعد تناول الجرعة الزائدة. احتياطات تناول بنزونيتيت. فيما توجد بعض الاحتياطات الواجب مراعاتها والالتزام بها من قبل المرضى، وذلك لتوخي الحذر من مخاطر تناول دواء بنزونيتيت لعلاج السعال، وذلك لتجنب ظهور الأعراض الجانبية. ومن أبرز تلك الاحتياطات التي يوصي بها الأطباء ضرورة إخبار الطبيب المعالج إذا كنت تعاني من أمراض بعينها، كارتفاع درجة الحرارة أو الصداع المستمر، وكذلك الطفح الجلدي. كما يحذر الأطباء من الاستمرار على تناول الدواء لمدة تزيد عن أسبوع مع عدم الشعور بالتحسن، ففي تلك الحالة يلزم المريض أن يستشير طبيبه. فيما قد يصاب بعض الأطفال بالأرق أو التشنجات المؤرقة، ويرجع السبب في هذا إلى تناول الجرعات الزائدة، ففي تلك الحالة على الأم التواصل مع الطبيب على الفور، ومن ثم شرح حالة الطفل باستفاضة وأخذ مشورته. كما لا يجب التوقف عن إعطاء الطفل الجرعات الموصي بها من قبل الطبيب من تلقاء نفسها، فإنها قد تتسبب في ظهور ردة فعل سيئة، أو لا يشعر الطفل بالتحسن وينتابه حينها تدهور في حالته الصحية. لا سيما يحظر إدخال أي علاجات جديدة على قائمة أدوية المريض التي سبق وأخبر بها طبيبه، وذلك قبل الحصول على جرعة وتناوله لدواء بنزونيتيت إلا بعد استشارة الطبيب المعالج. كما يحظر على المريض أيضاً تناول المكملات الغذائية إلا تحت الإشراف الطبي، وكذلك ينصح بإخبار الطبيب بتناول هذا الدواء في حالة خضوع المريض لإجراء عملية جراحية، وخاصة عند خضوعه لجراحة الأسنان، نظراً لتأثيرها المباشر على حالة المريض. وكذلك لا يوصى أبداً بأخذ جرعات من دواء بنزونيتيت للمرأة الحامل أو المرضعة إلا بعد المراجعة الطبية. وإلى هنا تنتهي حلقتنا التي حرصنا فيها على عرض استخدامات وجرعات بنزونيتيت، بالإضافة إلى التطرق لأبرز الاحتياطات والأعراض الجانبية. ويجب أن نشير إلى أن تلك المعلومات جاءت استناداً على المراجع والدراسات الطبية، إلا أنها لا تغني عن استشارة الطبيب المختص، فلا يجب على المريض تناول هذا الدواء أو غيره من العلاجات إلا بعد إجراء الفحص الطبي، وذلك لتجنب ظهور بعض الأعراض غير المرغوب فيها.